يقول لك انا فولي طياب. بكل يحوسوا على بلاصة مع النظام، يحوسوا ينيغوسيو مع النظام. نظام déclara كم organisation terroriste، تحوسوا تهضروا معاه، ما يهضرش معاكم. ولا تحوسوا توليو كيما les repentis تاع بولحيه تاع GIA ولا l'AIS ولا MIA وال GSPC، كامل كيما راهم اللي يقولوا résistance. C'est notre spécialité، nous sommes les meilleurs là-dedans. اللي ما يلتحقش بينا c'est un escroc، c'est un vantard، بق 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 بق، crocodile، grosse gueule، ويديه قد هك et chasse nos troubles. Les islamistes، il faut نتفاهموا، l'islam politique qui n'est pas originaire d'Algérie غير ينسى، غير ينسى، il n'aura jamais une chance في الجزائر، jamais. وما نخليوهش يوصل، ويصرى واش يصرى، وتريب الدنيا وتزنزل الارض، غير هو اللي ما يوصلش. غير شرابين بول البعير ni Traka n'auront mainmise sur l'Algérie. غير والله امازيغيه نوميديه لاخر دقيقة، حبيتو ولا كرهتو، tout simplement. اللي ما يعرفناش يشوف la constitution تاعنا، la constitution اللي حنا حابين نبنيو بها امه حقيقية ما فيهاش ال racisme، تقبل الاقليات بكل، الاقلية العربية نقبل الاقليات بكل، نقبل الديانات بكل، بصح حاجة واحدة، الوطنية، la citoyenneté au-dessus de tout et de tout le monde. Non, le système ne commence pas à vaciller, Madame Fatmate. Le système va très bien في الجزائر. Ils sont en train de gagner du terrain, ils sont en train d'écraser le peuple. Et on voit les mêmes minables qui ont cassé النوضه نتاع الشعبية، كسروها، les mêmes minables، ال système يعاود يروسيكلي فيهم، وجايين درك يحكيو على المقاومة. صح، حنا عطيناكم دروس على المقاومة كيف تنظم، وما زلنا في لو كان نفهموا الناس كيف ننظموا المقاومة، وانتم نندد ندد نتكره. ما نددتوش على les vaccins اللي ما كانش، ما نددتوش على les moyens اللي ما جاوش، ما نددتو على والو. نندد سجناء الرأي، الشعب كامل ساجين، ماشي غير اللي داوهم من الحبس. يا مدام نبيلة اسماعيل، le peuple est pris en otage، الشعب راهو معتقل. كاين اجرام في حق الشعب الجزائري، اجرام في حق الاطفال، النساء، الرجال، الشيوخ، في حق الجميع. وقفوكم عام قدام البوسطه باش تديو دراهمكم، جروكم عقاب الزيت عقاب الحليب، مرمدوكم، هما يضحكوا من الفوق. ماشي تفون وشنقريحه، هادو زبل، هادو c'est de la merde، هادو يبدلوهم كيما يحبوا، كيما واحد يبدل التقاشر تاعو ولا c'est la même chose. La preuve، même les ministres اللي جابوهم هادو كل جماعة، شوفوا ما يخلعوكمش كاع. بالك نسمع على directeur central technicien يحكي لنا على les problèmes structurels et cetera، بالك، mais هادو وزير و chef d'état-major. افهموا حاجة، اللي يلحق المرتبة عالية في الجيش، افهموا يا جماعة، او بايع محال يقبل المنصب نتاع chef d'état-major، secrétaire général défense، واحد وطني حقيقي، impossible، مستحيل. ما يقبلوا الا خاين مهان رخيص. Attention، ماشي من برك الرخاصه، l'opposition ثاني اللي يهضروا عليها ديما. الناس يقولوا تسب الناس الكل، mais bien sûr نسب الناس الكل، تحوسوا على الكذب. شكون ما نسبش؟ اعطيوني واحد نقادروا ما نسبوش، اعطيوني واحد. شكون اللي يضرب في الشتاء التراكه قطرة؟ شكون اللي يضرب في الشتاء المراركه واليهود باش يستعرفوا بالاستقلال تاع ما على باليش من دولة في راسو؟ شكون les opposants تاع الداخل اللي يزفروا لهم كي الكلاب، ينوضوا ينابحوا يزفروا لهم يسكتوا؟ شكون؟ ويخلقوا نفس النظام، نفس المرحلة، ادي هذا اخطفوا arrêtez باش الشعب يقول هذا opposant صحيح مادام دولة تديه، ومن بعد اطلقوا، وكي يطلقوه يقول un discours باه يغلط الشعب. منهم كريم طبال طابو، منهم جماعة بزاف زيو، لانهم des ventristes مصلحجيه، des opportunistes sans programme. جايين باه ياكلوا الشعب وياكلوا، يحوسوا على البلاصة باش ياكلوا هما ثاني. Donc تعطيوه الثالثه، on va voir. Défendez-vous، défendez-vous، قاوموا، résistez، défendez-vous، دافعوا على انفسكم، ولادكم ونساكم، دافعوا. Les arrestations، الخطيف نتاع الناس، la jungle. علاه خليتوهم؟ كون البوليسي الاول اللي دخل في الحراك دفنتو ربو في القدران، واحد ما يعطيكم درك. كل العقلية يتبدلت وجاوكم اشباه الرجال واشباه النساء. La violence، non، la révolution du sourire. Vous allez pleurer. La révolution du sourire، c'est la révolution des pleurs. Quel sourire؟ ال vaccin درك ما كومونداوش، يمشيو بالصداقه وما عندهم حتى contrôle على les vaccins. ونزيدكم اكثر من هك، bon، ما نقولهاش parce que ما كان لا، ça sert à rien. Donc on est là، تهضروا على الثوره، على la résistance، la résistance modèle déposé CRN. شوف، قلت لكم ال CRN باباها، خالها، عمها، يمها، اخوها، ال CRN ربها. الباقي بكل تايوان، الباقي بكل copie، الباقي بكل تدراح. الشعب حاب تتحرر CRN، حاب تقاوم CRN، حاب تعيش مليح CRN، حاب تكون دولة و nation امه حقيقية CRN. عندكم حل واحد، اما امه اما التقسيم برك. وعندكم قدامكم le cas تاع la Yougoslavie، كيفاه كانت، كيفاه ولات. هذه الحقيقة المره. اما امه حول قانون مؤسس لامه جزائرية نوميدية حقيقية على اسس قانونيه، اما رايحين للتقسيم، حبه من حبه وكارهه من كاره. Voilà، رايحين للتقسيم وراح تاكل بعضها. مدينا l'une crise ما عندهاش معنى. Et là je m'adresse aux officiers de l'armée، vous êtes dans la merde tous. كيما راكم، vous allez devoir assumer، شوفوا، une responsabilité même l'armée américaine ما تاسيميهاش. Bientôt, on va avoir sur le sol national des drones terroristes. تعرف شنو des drones terroristes؟ Des drones terroristes. On va les avoir في الجزائر يضربوا فينا. Des drones. On va perdre الصحراء. On n'aura plus de contrôle على الصحراء. Avec tout ce qui se passe. On va la perdre. هذه هي الحقيقة المرة. دوكا نوضوا دافعوا على أنفسكم ولا سديو رواحكم، ماشي لضرب الكف، لضرب الصباط على الوجه. Quoique حنا la résistance elle continue، l'organisation elle continue، وحنا والله نحاربوهم من اخر دقيقة بكل ما عطانا الله من قوة وامكانيات والشيء اللي نقدروا نديروه.